بكم مع الدرس الجديد من قبلنا، وهو يتعلق بأسئلة وأجوبة حول البلد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هل لي أن آخذ شيئا من وقتك؟ لماذا لا يا أخي؟ ماذا تريد مني؟ أريد أن أسألك بعض الأسئلة حول بلدك. سل ما بدا لك ولا تتكلف. طيب، ما اسمك الكريم يا أخي؟ اسمي محمد راشد. من أي بلد أنت؟ أنا من بلد باكستان. يعني جنسيتك باكستانية؟ نعم، جنسيتي باكستانية. هل لديك جنسية أخرى؟ لا أحمل غير جنسية الباكستانية. المعذرة، قد نسيت، لدي جنسية أخرى. طيب، لا بأس. متى استقلت باكستان عن الهند؟ استقلت باكستان عن الهند سنة 1947 للميلاد. ما هو النظام السياسي المتبع في بلدك؟ أهو جمهوري أم اشتراكي؟ النظام السياسي المتبع في بلدي هو جمهوري. من رئيس بلدك؟ رئيس بلدي محمد عارف علوي. من رئيس وزراء بلدك؟ رئيس وزراء بلدي محمد عمران خان. ما هي اللغة الرسمية في بلدك؟ اللغة الرسمية في بلدي أردبية. ما هي اللغات المشهورة في بلدك؟ اللغات المشهورة في بلدي الأردبية والهنكبية والبنجابية والبشتبية. كم نسبة المسلمين في بلدك؟ 70% نسبة المسلمين في بلدي. ما هي الأقليات الدينية في بلدك؟ يا أخي، الهندوس والنصارى واليهود هي الأقليات الدينية في بلدي. كم إقليما في بلدك؟ في بلدي 4 أقاليم: إقليم السند، إقليم بلوشستان، إقليم بنجاب، إقليم خيبر بختونخوا. كم نهرا في بلدك؟ 5 أنهار في بلدي. ما هي المدن المشهورة في بلدك؟ المدن المشهورة في بلدي قراتشي ولاهور وبيشاور وكويتا وأباتاباد. ما هي الدول المجاورة لبلدك؟ الدول المجاورة لبلدي الهند وإيران وأفغانستان والصين. هل يمكنك أن تخمن عدد السكان في بلدك؟ يا أخي، حسب الإحصائيات الأخيرة فإن عدد سكان بلدي قرابة 160 مليون. هل تحب بلدك؟ لماذا لا يا أخي؟ نعم، أحب بلدي. هل لي أن أسألك لغزة؟ نعم يا أخي، أنا أيضا مغرم بالألغاز. ما هو يجري ولا يمشي؟ النهر. ما هو يكتب ولا يقرأ؟ القلم. ما هو حرف قلبه اسم كريم؟
كريم. نعم، ما شاء الله، حسك قوي. جزاك الله. أشكرك على هذه المعلومات، وإلى اللقاء في أمان الله.